السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الكرام، كيف حالكم وحال طيوركم؟ أتمنى أن يكون كل شيء بخير وعلى خير. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتكم، قناة الطيور. موضوع اليوم إن شاء الله سيكون حول الإجابة عن سؤال يتم طرحه بكثرة من الأشخاص الذين يريدون تربية طيور الكناري لأول مرة. وهذا السؤال هو: هل أشتري أزواج سبق لها التزاوج والإنتاج، أم أشتري فراخ هذه السنة، يعني طيور لم يسبق لها الإنتاج؟ لكن قبل الشرح المرجو الاشتراك في القناة ودعم المقطع بالضغط على زر الإعجاب، بارك الله فيكم. طبعا يا أخي، إذا كنت أول مرة ترغب في تربية طائر الكناري وتريد شراء طيور لكي تنتج منها خلال موسم التزاوج، يجب عليك أن تعرف بعض المعلومات التي سنذكرها في هذه الحلقة. أولا، هناك فئتان من الطيور. الفئة الأولى هي طيور سبق لها التزاوج والإنتاج، حيث أن هناك إيجابيات وسلبيات في هذه الطيور. نبدأ مع السلبيات. أولا، في الأزواج التي سبق لها الإنتاج ممكن أن يكون فيها بعض العيوب، خصوصا الأنثى، إذ تدخل في شجار عنيف مع أي ذكر يحاول الاقتراب منها، لأن هذا النوع من الإناث يحب أن يكون الذكر حجمه كبير. أيضا من بين العيوب هو أكل الأنثى لبيضها، وهذه العادة تكسبها الأنثى لأن المربي لا يوفر لها مصدر للكالسيوم داخل القفص. يعني إذا كانت الأنثى تعاني من نقص حاد في الكالسيوم، فعندما تضع البيض سوف تأكله، لأن قشرة البيض تحتوي على الكالسيوم. من بين العيوب أيضا هو أن الأنثى لا تطعم فراخها ولا تحضن عليهم في الليل. أيضا ترمي الفراخ من العش إذا قام المربي بتحجيلهم، يعني عندما يضع المربي خاتم تحجيل للفراخ، فالأنثى تحاول نزع الخاتم من رجل الفرخ، وعندما لا تستطيع تقوم برميه من العش. وإذا لم يتدخل المربي في الوقت المناسب سوف تموت الفراخ الصغيرة. من بين العيوب أيضا هو أن الأنثى تضع عدد قليل من البيض، وممكن أن تضع بيضة فقط في كل عش، وهذا عدد ضعيف جدا. من الأمور السيئة أيضا في شراء إناث سبق لها التزاوج هو أن بعض المربون ينتجون من الأنثى أعشاش كثيرة خلال موسم واحد، وممكن أن يصل العدد إلى 5 أعشاش. وعند شرائك يا أخي لهذا النوع من الإناث سوف تقع في العديد من المشاكل، من بينها أن الأنثى لا تريد جهوزية، وحتى إن جهزت فنسبة عيش فراخها هي قليلة لأن المربي الأول قام بهلكها. أما العيوب التي من الممكن أن تكون في الذكر هي سلوكه السيء، حيث تجده يخرب العش ويكسر البيض، وكذلك يقوم بقتل الفراخ الصغيرة بغية التزاوج مع الأنثى مرة أخرى. بخصوص إيجابية شراء أزواج سبق لها التزاوج، هي أن الأزواج تكتسب خبرة كبيرة في مجال التزاوج، حيث تجد الأنثى تطعم فراخها جيدا ويساعدها الذكر في ذلك. أيضا الأنثى تحضر البيض جيدا وتقوم بتقليبه في كل مرة لتحافظ على حرارته. أيضا الذكر إذا كان سلوكه جيد فهو يحضر مع الأنثى البيض، وعند عزل الفراخ عن الأنثى فالذكر يستمر في إطعام الفراخ حتى تفطم وتعتمد على نفسها في الأكل والشرب. في حقيقة الأمر فالمربي إذا كان لديه زوج سلوكه جيد فلن يفكر في بيعه، إلا إذا أراد التخلي عن تربية الطيور نهائيا. أما إذا أردت شراء فراخ هذه السنة يجب أن تشتريها مبكرا لكي تعتاد على المكان والجو وكذا النظام الغذائي الذي ستتبع معها، لكي تبقى بصحة جيدة وتجهز لك في الوقت المناسب. أيضا لا تنسى يا أخي بأن تستعين بشخص ذو خبرة في تربية الطيور لكي يذهب معك عندما تريد شراء الطيور، لأنك إذا ذهبت وحدك وأنت لا تفقه شيئا في مجال الطيور سوف تتعرض للنصب. فممكن أن تشتري طيور مريضة أو بها تشوهات غير واضحة كاعوجاج الأصابع، أو تشتري ذكر على أساس أنه أنثى والعكس. إذن إخواني أخواتي الكرام، أنا ذكرت لكم جميع الإيجابيات والسلبيات بخصوص الطيور التي سبق لها الإنتاج، لكن من الأحسن شراء فراخ لم يسبق لها الإنتاج لكي تعرف كيف تتعامل معها. لأنك يا أخي حتى وإن اشتريت طيور سبق لها التزاوج وهي خالية من العيوب، فممكن أن المشكل يأتي منك أنت، لأنك في بداية التعلم. لهذا قبل تنفيذ أي إجراء مع طيورك قم بالبحث واستشارة أهل الخبرة، وبعد جمع العديد من المعلومات قم باتخاذ الإجراء المناسب.
أما الأشخاص الذين سبق لهم تربية طيور فليس هناك أي مشكل في شراء طيور سبق لها الإنتاج أو شراء فراخ صغيرة، لأنك حتى وإن وقعت في مشكل ما سوف يكون لديك الحل. إذا متابعينا الكرام، هذا ما كان في حلقة اليوم. أتمنى أنني أفدتكم ولو بالقليل. لا تنسوا دعمنا والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. السلام عليكم.